السلام عليكم حبيباتي الغاليين، واش راكم؟ لاباس؟ حبيت نقول لكم حبيباتي، اليوم خرجتنا اللجنة تاع la دايره، ان شاء الله فيها خير. قالوا لنا خرجوا الدوسيات، ان شاء الله نقولوا ان شاء الله ربي يرزق كل مؤمن ان شاء الله يا رب العالمين. هناني جيت لدار لديمكو، راني خملت براكتي، راني خملتها هذيك، خملتها فرشتها، درت هنا داك ليزار هذاك، هذا درته من الفوق. هاي هنايا كوزينه، الفرن جبتو باش نطيب فيه، اختي هذيك الطابونه تكسرت لي. وهذو ثاني البايط هذو جبتهم شريتهم تاع لفاح. هيك خملت الدنيا، وان شاء الله ربي يرزق كل واحد ان شاء الله. قالوا لنا خرجوا الدوسيات قبل le 5 نوفمبر، ان شاء الله فيها خير ان شاء الله يا ربي. خاطر قالوا لنا تاع الرحله، ان شاء الله يا ربي. نقول ربي ان شاء الله يفرح كل مؤمن ان شاء الله يا ربي العالمين. ونقول لكم ربي يحفظكم حبيباتي ويعطيكم الصحة، صحتكم ان شاء الله. عمري راني خملت الساحة هاي ليك، ونقول لكم تلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر.